ابتديت اشتغل كده وانا في المدرسه، وحبيت الموضوع اكتر. اتخرجت من المدرسه، دخلت كليه التجاره، يعني اتخرجت من كليه التجاره، اتجوزت. بعد ما اتجوزت كان عندي وقت كتير فراغ في البيت، فكنت بقعد اجيب مجلات وحاجات بتاعتي اتفرج عليها واخد منها رسومات وارسمها. فالمهم الرسومات دي كانت بتستهويني بقى، افضل اشتغل فيها واعمل. فابتديت اعمل تابلوهات صغيره، وبعدين اصحابي قالوا لي اعملي لنا حاجات، واخواتي برضو قالوا لنا اعملي لي حاجات، واحنا يعني يدوني فيها ثمن او سعر او كده. ابتديت بقى اعمل الموضوع ده واستهواني اكتر، ابتديت بقى اشتغل. قالوا لي لا، لازم احنا هنجيب لك بقى تابلوهات كبيره وانت تشتغليها لنا. ابتديت اشوف التابلو ده معمول ازاي، طب بيتحط الالوان ازاي، وابتديت اشتغل الالوان والتابلو كده، احط بقى ورده جنب فازه جنب، بحيث ان انا اطلع منها حاجه في الاخر جميله. لما بنيجي نشتغل بقى ده بيبقى ساده، قماشه ساده، احنا بنرسم زي كده عليها، وبعدين ابتدي الرسمه مرسومه اهي بالقلم بتاع القماش. احنا عندنا قلمه مخصوصه للرسم على القماش. برسم الورده دي، وابتدي عندي انا خيط ده مترقم، الخيط بتاعه كل رقم بلون، اللون احنا بنحطه حسب الديجرادي بتاع الورده، وبعدين نبتدي نشتغلها. كل حاجه ليها مقاس، ففي حاجات تاخد 3 شهور شغل، في حاجات صغيره مثلا الكاشنز الصغيره او التابلو الصغير بياخد 15 يوم، كل حاجه حسب الشغل اللي فيها. وانا طبعا بنصح كل واحده ست عندها وقت فراغ تستغله الاستغلال دوت، انها تعمل حاجه نافعه ليها وللاخرين.